يعني هذه ابسط حاجه اقول لك، لو كانت بسيطه صغيره. احيانا الطفل يشرق بيلعب مكعبات بسيطه، فجاه تسمع الام ابنها بكح. الكحه هذه او الشرقه هذه حقت الالعاب او المكعبات، لو ما استعجلت ودته المستشفى او عملت طريقه معينه لاخراج الاجسام الغريبه ممكن تؤدي للوفاه. فبالتالي الام لازم تكون عارفه ابنها متى بيكون مرحله الخطر. اكثر شيء تعرف الطفل انه اللي عنده سعال في مرحله خطر اذا تغير لونه اثناء السعال، يصير احمر او انه يصير لونه ازرق، او انه مثلا فجاه يكح يكح ويتوقف النفس ويطرش بكثره. فهذه كل اشياء بتحتاج انه الام تكون متابعه للاطباء وتكون بسرعه ما تتاخر على الطفل، تتصل في المستشفى. ايوه صح، وخصوصا الحين دكتوره يعني مع تغير الاجواء وتغير الفصول